حبيت vu que غدوه تبان هذيك الاغنية تاع رمضان، مش صحيح في رمضان، voilà. و bien sûr vu que غدوه premier jour تاع رمضان، même البنات خلوا وجهكم يريح هاد الشهر، خلوا وجهكم يتسولا، ما كاش الميقوب، لا يوجد make up، maquillage، والو. خلي وجهك هكذاك صافي، خليه حنتوري bien، il respire. على بالي بلي ça va difficile، mais خلونا وجهكم normal. غدوه اللي عندها هادوك شفين هكذايا غير غدوه démonter هم. اللي عندها خانه ماشي تاعها ولا اختي كيما راكي دوكا نوضي حكي جد باباها دوك كيما نحونا كاع زيادة داك الشعر الزايد هذاك. شعرك راه شفالو، كانت عندك كابتن ماجد بين ليلة وقتها ناضت رقدت، ناضت لقات شعرها يوصل حتى les chevilles. الهنوده ما عندهم الشعر هكذاك. غدوه لازم الحقيقة تاع الحقيقه، لا غالب je sais. الو الو، oui شيماء، معك فيفي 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 لا قوليش تاع دبي في ريال. واش راكي؟ ça va؟ راكي مستريسيه شويه؟ غدوه انا بلا ماكياج، لا انا نحب رمضان انايا برك كي نحو ماكياج. اسمعي، ما عندكش autorisation ولا حاجة باش يخلونا نخرجوا حنا بماكياج، نخرجوها بلديه ولا والو؟ هذاك انا في الليل كي نرقد نرقد بماكياج. علاش نرقد ب maquillage؟ parce que انا كي نخاف كي يكون بلا ماكياج نخاف لي يشوفوني في المنام ويتخلعوا فيا. اخترقت بلا ماكياج شافوني دوك العباد اللي نمتهم تشوكاو وهربوا. ياك mon premier mari كيفاش طلقني انايا؟ ضاني شافني بلا maquillage، oui قال لي فيصل، قلت له انا فريال. قال لي كتشبه فيصل، فيصل وليد خالته. Oui, c'est فيصل، oui. Je panique ولا غنجيب دوك نروح نجيب ممحى نحي شفارتيا نقص ونفش شوية شواربي عند vulcanisateur. كي بدا c'était juste un petit sketch. يعني هذا message لبنات بلادي، يا بنات بلادي ويا المسلمات، والله la majorité منكم بلا ماكياج ما شاء الله عليكم، برك نتوما والفتوا psychologiquement. Oui non، لازم ندير eye-liner، eye-liner، اي سايفر perfectionniste، ناخذ perfection، perquisition lèvres. ولا غير نلقاكم la majorité منكم كاع ما شاء الله بلا ماكياج، بركة ولفه هكذا وليتي non non je peux pas sortir بلا ماكياج. ما شاء الله عليكم، normal بلا ماكياج ما مليحه، c'est l'occasion يريح وجهكم شوية. À part هذوك اللي معاودين كلش هذوك لا.